ماما أنا اليوم كتير تمنيت مهك ترجع. ماما ما فينا نعمل أي شي، هالشي مو بإيدنا، كل شي رح يكون منيح. أنا كمان عم بتمنى لها الخير، بس يا أختي مو قدرانين نعمل شي. نحن لازم نستنى لنشوف شو رح يصير. أنجلي خلص أنا بروح معك، يلا. لا لا خالتي، أنتي هلأ خليكي مع أمي كان ضغطها طالع، انتبهي عليها. ماما لا تاكلي هم شي. طيب معلش روح أنا؟ إيه هاي فكرة منيحة. ماما مرت أخي نهال حامل، كيف بدها تضل فايقة وصاحية وقت يروحوا؟ هي رح تتعب هيك. أنجلي عم قلك ما تروحي لحالك بنوب، أنا ما بدي أي مشكلة جديدة. هلأ لازم كل العيلة توقف مع بعضها بنتي. ايه ماما معك حق، بس أنا رايحة مشوار مو أكتر، وبدي إياكي تطمني، ما تخافي علي أبدا. قديشك مخادعة. أنا خايفة ومالي مطمنة. طيب لحظة نهال، أنتي لوين رايحة؟ خالتي أنا بدي أتمشى شوي بالحديقة، حاسة حالي تعبانة. هلأ روح على البيت، بتصل فيك وقت اللي بدي أرجع. ايه حاضر. تاكسي. خلص روح. أوه شو هاد يا مهك؟ مهك ليكي اليوم انتي لازم تكوني مبسوطة كتير، ما؟ يا بنات اليوم يوم الاحتفال، هاي حياة جديدة، شو رأيكن؟ يا مهك هاليوم رح يكون مميز. مهك لازم تكوني مرتاحة اليوم، رح نتسلى كتير صدقيني، كمان رح ننبسط اليوم، وكمان رح تتعرفي على ناس جداد. اشربي يلا اشربي بس شوي. أكيد أنتي مانك طبيعية، بس بهذا الوقت وقدامهم بدي أوعدك يا أنجلي إني رح خليكي تندمي على هذا اليوم، وبدي تتأكدي إنه أنا مستحيل سامحك أبداً. هذا اللي بدي إياه. وهلأ إذا خلصتي تهديد تفضلي روحي على شغلك. حلو يا مهك، بلشتي تسمعي كلامي، قلت لك من الأول بس ما بتصدقي. قولوا لي شو اللي عم بيصير هون؟ الضيوف وصلوا، حضروا حالكن يا بنات. خديهم. يلا بتمنى لك كل التوفيق، يلا ارفعي لنا راسنا، تفضلوا. أنا ما قلت لك عندها مواهب كتيرة.
روق شوي. اتصلي طولوا بباجرنجي يلا، شوفي لي وين صار. يلا ثانية. شو هاد؟ ليكو اجا. شوفي. شو هاد قلي؟ شو هالأكل؟ ما عندك حس بالمسؤولية أبداً؟ أنا كنت علقان بالزحمة، مشان هيك اشتريت هذا الأكل لأتسلى فيه. اشتريته لكان. لا. أوف. خاتم مهك. هاد خاتم مهك. بس هو كيف وصل لهون؟ حاول تتذكر لوين رحت. في منطقة قريبة من هون. هلا أنا في عندي رفيقة بصراحة هي بتضل قاعدة بهذا المكان. اتذكرت وقت كنت عم أحكي معها وقع شي بالصحن وقتها. شوريا أنا سمعت في نشاطات كتير بتصير هنيك. يعني معقول تكون مرتك مهيك شافتني بهداك المكان؟ أنا ما رح أنطر الشرطة، ما عاد رح ضيع وقت أكتر. لوين؟ ما حدا رح يخليك تدخل على المنطقة. هاي للمجرمين، بس هن المسمح لهم يدخلوا على هاي المنطقة. ليك شوريا أنا خايف إنه تكون حياة مهك هلأ مهددة بالخطر. شو بيكون صاير بمهك؟ يلا اهربوا يا بنات. يلا تحرك. حريق لك، يلا جيبوا مي بسرعة. لك مهك. أنا ما رح أرحمك أبداً. خلونا نروح هلأ، هي الفرصة المناسبة. يلا روحوا. يلا مهك. انت شو عم تعملي عندك؟ يلا اطلعي، ما تخافي رح نساعدك. يلا بسرعة بسرعة اطلعي. وينك؟ ليش ما اتصلت؟ الرقم الذي تحاول الاتصال به مغلق أو خارج نطاق التغطية. أنا عن جد ما بعرف شو بدي أعمل. هي بعتت السائق ولهلأ ما رجعت. شوفي شو عم يصير. بسرعة بسرعة يلا. ايه ماما. أنجلي أنت منيحة مو؟ ليش بعتي السائق على البيت؟ بس قولي لي شو هالصوت اللي عندك؟ امي في ناس هلا وصلوا على ميروت، هلا رح اقدم لهم ضيافه وبحاكيكي ماشي؟ أنجلي بنتي. خالتي كل شي منيح مو؟ أنجلي منيحة، بس سمعت كتير أصوات غريبة. قالت إنه مشغولة وعم بتقدم الأكل للناس اللي وصلوا هلا. أكيد راحت تشوف مهك. لك طفوا النار بسرعه وهلا رح بهدلكم كلكم. يلا تعالي لهون، يلا بترجاكي توثقي فينا. يلا تعالي. بترجاكي. شوي يلا امشوا، تحركوا بسرعة. سيما وينها؟
أنا قلت لها إنه تلحقني. هي ما قدرت تهرب، كانت كثير خايفة. أنا ما فيني أتركها هنيك، لازم روح وجيبها. دقيقة. هذا رقم زوجي، اتصلي فيه وقولي له يجي لهون، بس اذكري له اسمي وأكيد رح يجي. نحن رح نستناكي هون. لا، يلا روحوا روحوا جيبوا حدا يساعدنا. شوفوا ما تخلوا جهودنا تروح على الفاضي، بترجاكم روحوا. ما فيني اترك سيما لحالها. روحوا هلا، يلا روحوا. سيما سيما تعالي. سيما هاتي ايدك، هاتي ايدك لشوف. يلا بسرعة بسرعة، جيبوا مي لحتى. يلا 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 امسكوها، ما تخلوها تهرب. يلا روحي بسرعة، روحي بسرعة، نطي من الشباك. سيما اختي مهك، يلا تعالوا. كانت بدها تهرب هالذكية. سيما هربي. شو بدك تعملي انتي؟ تعالوا سيما هربي. امسكوها. سيما يلا هربي. انت شعلتي النار بمحلي كله. تأكدي تماما انه انا رح خليكي تدفعي ثمن هذا الشيء وما رح ارحمك ابدا. يلا روحوا دوروا على باقي البنات وجيبوهم لهون، ما بيكونوا بعدوا. جيبوا لي اياهم لهون ورح اتصرف معهم بالمزاد اليوم. خالتي صاير شي؟ نهال، قالوا لي إنه أمي مانا منيحة أبداً. أنتي بتعرفي مشاكل الكبار بالعمر، في مين عم بدير باله عليها، بس أنا اللي مسؤولة عنها. خالتي لازم تروحي على ريشي كيش. نهال، بس كيف بدي روح وأتركهم بهذا الوضع الصعب هلأ؟ أي خالتي، بس ستي قاعدة لوحدها هنيك ونحن مع بعض رح نهتم بكل شي. طيب نهال، بدي تخبريني بكل شي عم بيصير. رح خبر أختي إني رح روح. إيه؟ أخي في تليفون هون. ساعدونا ساعدونا. هذا صوت سيما، نحن لازم نساعدها، لازم نتصل بالرقم حتى يساعدنا. خلينا نهرب بسرعة. انتوا بدكم تهربوا؟ ما هلا نحن ما رح نرحمكم ابدا. ما كان لازم تعملوا اللي عملتوه. انا بورجيكم. وقف على مهلك، لا تفوت لهون. مليونين ونص. حلو. 3 مليون ونص. اوه وانا 5 مليون. مهيك صار الوقت المناسب لخليكي تندمي. انتي رح تتعاقبي على تصرفاتك. مو معقول. وقت أنا بفقد الأمل جواتي، وقتها بتكوني عن جد فزتي علي، وأنا واثقة إنه أنا رح فوز. اوف، حاجة تحكي حكي فاضي مهيك. زبطت معك أول مرة وقدرتي تهربي ورجعناكي، مفكرة رح أتركك تهربي؟ وهلأ أنتي عم تخليها تحلم وتتأمل. خلص بكفي حاجة تضحكي على البنت. ما حدا رح يساعدكم لأنه فرصتكم بالهرب خلصت هون. يلا طلع. مين هاد؟ مين انت ولا؟
يا سيء. أنا برجيك. لك رح يخنق. ساعدها شوريا، يلا قومي. انت منيحة؟ شكرا شوريا. شوريا؟ أنجلي فهميني شو اللي عم بيصير هون؟ رايحة أشوف. مدام لازم نهرب من هون فوراً. يلا بسرعة الكل يهرب. مهك. مسك. يلا يلا بسرعة اهربوا. طلع. هي اضربوهم. يلا يلا. سوشما. شوريا شو اللي عم بيصير هون؟ ورح تندمي كتير. لا، أنجلي عم تحاول تهرب. انت اجيتي لهون ودمرتي لي شغلي كله. انا ما رح ارحمك ابدا. بعدي.
مهك فتحي عيونك. مهك رجاء. مهك فتحي عيونك. مهك قولي أي شيء. مهك جاوبيني. مهك قولي شيء. مهك اسمع اطلع لفوق. فتحي عيونك. يلا مهك ردي علي. دوروا منيح هون. مهك مهيك منيحة. اهدوا شوي بس، الوضع تحت السيطرة. نحن رح ناخذ مهك على المشفى. يلا احملوها على مهلك. يلا ديروا بالكم شوي. على مهلك. مهك فتحي عيونك رجاء. ليكي لو سمحتي فتحي عيونك. فتحيهم إذا كنتي بتحبيني مهك. رجاء اصحي. مهك مهك انت منيحة؟ أنا هون واقف جنبك. أنا آسف مهك، كتير آسف. ما كان لازم أعمل فيكي هيك. بترجاكي سامحيني، عاقبيني كيف ما بتحبي إذا بدك. أنا تخانقت معك، بس وقت كنتي بعيدة عني عرفت تماماً قديش أنا كنت غلطان بحقك. يا ريتني ما تركتك تروحي بوقتها. أنا آسف. ما في أي حدا ما بيغلط، بس على القليلة هيك عرفت إنه زوجي الحلو حبيبي بيحبني وبيهتم فيني حتى بعد اللي صار بيناتنا. طالما أنت جنبي أنا ما عندي شي خاف منه شوريا. هالشي صحيح، ما لازم تخافي من شي. الحقيقة أمورك كلياتها منيحة. في عندي إلكن خبر حلو، وهلأ أنا رح إلكن الخبر. انتوا الاثنين رح تصيروا أب وأم. مهك بتكون حامل. تفضل. مبروك. أنا ماني عم صدق، أنا أسعد إنسان بالدنيا كلها. مهك أخيراً أنا رح صير أب. دكتورة شكراً، أنت هلأ أعطيتيني أحلى خبر بسمعه بكل حياتي. شكراً كتير. انت فيك تاخدها على البيت هلأ، وهي بحاجة لترتاح شوي. مهمتك إنك تدير بالك عليها كتير منيح. هو دائماً بيدير باله علي، بس هلأ بما إنك قلتي له إني حامل ما رح يتركني ولا لحظة. شكراً. عفواً. هلأ عرفت كيف بيحس الواحد بالمسؤولية لما يعرف إنه رح يصير أب. شكراً. هذا فيكي. شوريا، نحن لازم نخبره. كلهم رح ينبسطوا بهذا الخبر، وأمي رح تفرح كتير كمان. مهيك اسمعيني، أنا رح أحكي مع الدكتورة. شوريا، ليك خلينا نروح على الشرطة بالأول، لأنه أنا لازم شوف البنات. مهيك روقي، الشرطة عم تحقق بالموضوع، وأنا هلأ بأكد لك إنه رح ينحبسوا كلياتهم أكيد. بس قلي لي، رح تقدري تتعرفي عليهم بعد كل اللي صار؟ وأنا 5 مليون. مهيك صار الوقت المناسب لخليكي تندمي. مهيك
أنا عم أحكي معك. طيب ماشي استرخي، خلص مانك متأكدة، خلص مو مشكلة، هذا كان كابوس بس نسيه هلأ. أنا فيني أنسى يا شوريا، بس هدول البنات لهلأ عم يعانوا من ورا الشي اللي صار. ما في حدا بيلجأوا له بهاي المدينة، لهذا السبب بالتحديد أنا لازم شوفه. أكيد، وأنت حامل بابني، ما فيني أرفض لك ولا طلب أبدا. اسمعي، غيري ثيابك، رايح الاستعلامات. أنا آسفة شوريا، ما عندي جرأة لحتى أقول لك الحقيقة أبدا، لأنك أنت رح تتعذب كتير بعد ما تعرف شو عملت أختك فيني، وما رح تصدقني لأثبت لك هذا الشي بالدليل القاطع، وحتى خالتي. بس هلأ هي أنجيلي الإنسانة المخادعة رح كون حريصة لحتى خليها تنال عقابها، وما رح خليها تأثر أبداً على ابني. ما هيك؟ كل شي منيح؟ كنت خايفة عليكي، أنا ما قدرت نام. أنا آسفة كتير لأنه سببت لكم الخوف. اسمعيني نهال، فيكي وينه؟ هو بالبيت السعيد. صح ما هيك؟ الدكتور شو قال؟ أنتِ منيحة؟ ما هيك؟ أنتِ ليش عم تخليني خاف؟ قولي لي شو قال لك الدكتور؟ نهال، الدكتور قالنا شي كتير مهم، بما أنه أنت أصغر مني واستفدتي كتير من الوضع بالبيت وكمان سببتي لي مشاكل، هلأ ابنك رح يصير له مشاكل بالعيلة. بتوقع انه هي رح تكون بنت. يعني مهك حامل؟ أنا رح أقول لفيكي هذا الخبر الحلو. أستاذ، بدي إفادتك لو سمحت. امشوا. شوفي أنجلي، شو صاير بنتي؟ هاد الإزاز. أمي أنا منيحة كتير، كنت عم أشرب مي والكاسة وقعت من إيدي، آسفة. هلأ حكيت مع نهال وقالت لي مهك صارت منيحة. عن جد كتير ارتحت بعد ما سمعت هالشي. كلهم جايين على البيت كأنهم هن شكلهم كانوا كتير مبسوطين من شي قصة. بس أنا بدي كل ولادي يعيشوا تحت سقف واحد وينبسطوا ويعيشوا بسلام. لما طالعت شوريا ومهك من البيت أنا حسيت بالذنب، لأنه الكنة بتجيب السعادة للبيت. بس هلأ لما مهك كنتي راحت من هذا البيت صارت المشاكل تلاحقنا دائما. رجع كل شي منيح. ايه ماما. شكراً كتير إلك، لولاكي ما حدا بيعرف وين نحن. الإنسان ما بيقدر أبداً إنه يعمل أي شيء لوحده، وكلياتنا بحاجة للمساعدة. وتذكروا دائماً إنه أنا رح أكون معكم بأي شيء. مهك، فيكي تخبرينا كيف انت وصلتي لهنيك؟ في شي حدا أخدك بالقوة؟ يعني في حدا خطفك؟ سيدي مهك مو منيحة، الدكتور نصحها ترتاح. منرجع بكرة لو سمحت. ولا يهمك، منضل على اتصال.
وتذكروا شي مهم، اوعكم تقولوا أي شي للشرطة عن أنجلي لو شو ما صار. بدي إياها هي اللي تعترف بكل أخطائها لحالها. تعملوا هالشي كرمالي أنا؟ كنت كتير خايفة عليكي، بس هلأ أنت رجعتي لي بخير وبسلامة كمان. خلص، حافظي على هالابتسامة ودائما انشري الفرح بهالبيت، ماشي؟ شكرا خالتي، طالما أنت معي أنا رح ضل طول الوقت مبتسمة. أنجلي؟ أنجلي؟ أنجلي ليكي أخوكي ومرته رجعوا على البيت. تعرفي ما هيك؟ أنجلي قضت كل الليل عم بتدور عليكي، كانت خايفة وقلقانة. صح هالحكي أنجلي؟ أنا كل عمري رح ضل ممنونة لإلك على هالشي، وأكيد بأقرب فرصة أنا رح ردلك هالمعروف الكبير. شكراً أختي. أنا متأكد إنه اليوم مهك بخير بسبب أمنياتك الطيبة وخوفك عليها. وبالمناسبة أمنيات خالتي كمان كانت معي، وطول مو هي عم تتمنى لي الخير ما في أي شيء ممكن إنه يأذيني. وهلأ عائلتي صارت كلها حوالي. شوفي انتي منيحة مو هيك؟ ايه مهيك أنا منيحة، رجعتي على البيت بخير وسلامة وكتير مبسوطة. خالتي؟ ألو؟ خالتي مهيك كتير منيحة ورجعت على البيت. بدي إياكي تيجي لهون بسرعة بعد ما تتعافى ستي، لأنه في شغلات بدي خبرك إياها. يلا باي. هذا اليوم كتير مميز، كل شي هلأ كل الأمور صارت بخير مو؟ مانو مميز وما في شي منيح، في شي أنا لازم ساويه هلأ. ماما يلا قولي لها لكنتك إنه أنا بدي يجينا بنت، وإلا رح أعصب كتير. أنا ما فهمت ابني. لك هي عم تتقاتل معي طول الطريق، قال شو بدها صبي، بس أنا قلت لها بدي بنت. شو؟ عن جد مهيك؟ خالتي هالحكي صحيح؟ ألف مبروك خالتي. صدقيني بنتي، اليوم انت عطيتيني سعادة ما بعد سعادة بهالدنيا، ما ممكن اطلب اكتر. انا بس كان بدي اكون ست وانت حققتي لي حلمي. يا حبيبة قلبي يا كنتي، بتمنى لك السعادة. بشو شاردة يا بنت حماي؟ ألف مبروك مهك. أنا غلطت ابني، سامحوني، أذيتكم. أنا عن جد ما بعرف شو صار لي. خليكم معي بالبيت.
نحن رح نرجع على البيت خالتي. أنجيلي. ايه ماما. بنتي اسمعي، خلي مهك تنام بالغرفة الكبيرة وجهزي الغرفة منيح كرمال كنتنا. ايه ماما، رح انقل كل اغراضي من الغرفة وفورا. مهك حبيبتي. هلا أكيد شعورك لا يوصف، مو هيك؟ ما؟ أنا ما قلت لك إني رح دفعك تمن أفعالك؟ هلأ هي أنتِ مو هيك؟ ما بدها القصة وقت لتقلب عليكي أنتِ. خلي عندك شوية كرامة وخدي غراضك واطلعي من هون. لسه هذا ولا شيء، قريبا جدا رح خليهم يرموكي برا. ولا تفكري إني ما فضحتك لأنه خايفة منك، بس عم أعطيك فرصة لتتراجعي عن أخطائك. وإلا البنات اللي كانوا معي أكيد هن رح يشهدوا ضدك. فإن